اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك
يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق اللهم افتح لنا
برحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رزاق. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا